تليتلي مزربة على حبة. تلقاو المقادير مضبوطة، تلقاوها في صندوق الوصف. انا درت paquet ونص تاع تليتلي. تلقاو المقادير تاع نص paquet وتاع paquet وتاع paquet ونص. عندنا نحكمو اطراف الدجاج على حسب افراد العائلة وعلى حسب quantité تاع التليتلي اللي عندنا. انا هذا واش كان عندي اطراف الدجاج. انا درت بهذه الطريقه، درت الدجاج تاع التوابل تاعو، كل المستلزمات تاعو درتو لداخل الكوشة وشعلت من الفوق ومن التحت. اللي ما عندهاش الكوشة اللي تشعل من الفوق ومن التحت، معليش ديرو فيه قدره وتخليه فوق القدرة وتمرقو، ومن بعد كي دير تليتلي باش تخلطهم كيف كيف وديرو يتحمر لداخل الكوشة، كل دقيقة تحركو وتحمر هذاك الدجاج وتزيدي. هذه هي الطريقة تاعي اللي تجي بزاف بنين فيها. ندير مغرفه تاع زبدة ولا مغرفه تاع سمن كبيرة مع الزيت وندير تليتلي تاعي يتحمص مليح، وكل دقيقة نحركو حتى يولي قهوي الحبة، ومن بعد نمرقو بماء normal هادي، ومن بعد نزيد له الملح ونخليه حتى يشرب كاع هذاك الماء تاعو باش نردو للمرقه la sauce تاعو ونردو للكوشه ونخليه يطيب ونحركو بالعقل في كوشة. واللي ما عندهاش كوشة ولا تعجز دخلو لداخل الكوشة، بصح هي مليح في كوشة حال. اللي ما عندهاش كوشة وتعجز داخل الكوشة تخليه فوق الكو، ديرو فوق النار فوق الكوشة. وما تنسوناش متابعه و like وتعليق من فضلكم، والمقادير مضبوطة راهي في صندوق الوصف.